عجبكم الحال البارح راح نبداو اليوم نحكيو على لو دوزيام كور تاع السلسله تاع لو بوتي جروب اللي قلت لكم رايحين نخدموهم اونصومبل. قلنا نخدمو كور تاع ستافيلوكوك مع ستريبتوكوك باردون نديرهم كيف كيف. وعلاش؟ باسكو راح نقراوهم كومون دي بطريقه المقارنه، صدق كو راني رايح دو طون زا اوتر نعاود نفكركم ونعاود نديرو دي كومباريزون بارابور للستاف باش هكذا في لا فان دو سو كور مادا بيا كو نتوما دايوغ غدوه ولا تحكموا تقراو ستاف تقراو سكريبتو وحدكم، تحكموا الورقه اللي قلت لكم عليها تقسموها على زوج وديروا اوجه التشابه والاختلاف. الوغ نتكلوا على ربي بسم الله نبداو نحكيو اليوم على لي ستريبتوكوك. او فيت كاين حاجه راني اليوم نشوف شويه الكتاب باسكو سي ان كور لون كبير منسيي دو نو با مو بيردre فيه، دونك جو سري اوبليجي دو فوار ا بو بري واش كاين واش ما كاش في الكور تاعنا. Donc, concernant notre cours, t'as les streptocoques, il faut retenir que واش لازم نشدو فيه en priorité, c'est que هو الكاين مقسوم selon une classification de Lancefield en 4 parties. كاين 4 groupes. كاين le groupe A, le groupe B, le groupe CG et le groupe D. هادوما لي جروب كل واحد فيهم عنده كيما السطاف البارح قلنا عنده رائد تاعو، عنده لو برينسيبال اجون فيه اللي راح يخدم. حنا ناخذ اونيكمون لو جروب ا، حنا نسحقوا لو جروب ا. لو جروب ا شكون فيه ستريبتوكوكوس بيوجين ولا بيوجينيس، هما اللي راح يمد لي لونسومبل ولا بلوتو مجموع لي باثولوجي ولا لي في تيب دو كلينيك اللي حنشوفوهم اليوم هو اللي راح يمدهم. دونك بقاو معنا كونسونطريفو بيان ونتكلوا على ربي. قلنا كاين لو ستريبتوكوكوس بيوجينس هو اللي راح نشوفوه اون لون اي اون لارج، راح نشوفوه في العمق تاعو. شفنا كلاسيفيكاسيون دو لانسفيلد قلنا كاين 4، حنا نطرقوا لا ا كلاس ا. دونك في لا ميكروبيولوجي تاعي اون بروميير ليو ولا في الديبي كامل في لا ميكروبيو تاعي لازم نعرف بالليك راح يكون ان كوكسي غرام بوزيتيف كيف كيما ستافيلوكوك سي ان كوكسي غرام بوزيتيف. داكور كوكسي غرام بوزيتيف نفسه كيما نفس ستافيلوكوك. برك هنايا يسخا با لا ستركتور ديالو في لي موكولتور ولا كي راح نشوفها في المجهر ان نو سخا با اون غراب دو ريزان كيما ستاف، هنا elle sera regroupée en chaînettes كي السلسله راح تكون سلسله. دونك هكا اللي راح نشوفها سلسله وهكا اللي راح نعقل عليها. كلاسي لانسفيل دوك حكينا عليها دو تيب ا واش معناتها لا كلاسيفيكاسيون هذه، وحكينا دوكا راح نحكيو بلوتو على ليموليز. en fait هو يدير اون بيتا ايموليز. لا بيتا ايموليز وشنو هي؟ سي اون ايموليز كومبليت. هذا واش لازم نشد، hémolyse complète تربح. et alpha c'est une hémolyse partielle. d'accord l'équipe؟ هذه من جهة. من جهة أخرى ce que je dois retenir في la microbiologie تاعي c'est que on peut le cultiver sur un milieu de gélose à 37 degrés في 37 درجة مئوية. point final. هذا واش نشد في la microbio. نقاط خفاف سامبل. جو بو ميم ما نقدر ميم يعني نخليهم دو كوتي ولا باسكو ما حاش فريمون سحقوهم بزاف في الكور تاعنا وفي لا كلينيك تاعنا. هذه الاولى. دوزيام نحكيو على ليبيديميو. ليبيديميولوجي قلت لكم الكور تاعي راح يكون شيماتيزي وراح يكون ان شيما اللي نمشي عليه تو طون دو مون كور. هكا في ليبيديميو ديالي اللي لازم نعرفها واللي لازم نشدها سي كو راح تكون اون ترانسميسيون ولا بلوتو راح يكون ان ريزيرفوار بلا ترانسميسيون. لو ريزيرفوار تاعي راح نتواجد بوكو بلوس على كيما كاملين لي سورفاس ولا على لي زوبجي سويي، الادوات المسخه، الادوات اللي ماشي معقمه ماشي منقيه مليح راح يكون متواجد عليها. دو اون دو واش لازم نشد كانيت كو راح يتواجد سورتو الريزيرفوار نازال اي فارنجي. نازال اي فارنجي في الفارنكس تاعي و في لي زوريفيس تاعي. وعلاش؟ ودايوغ ومن بعد تفهموا بيان اون ديتاي اي كيل باثولوجي حتقولوا سي لوجيك فينالمون باسكو لو ستريبتوكوك راني جاي ليها دايوغ عنده اون ترانسميسيون
تاعو راح تكون ايريان، يتنقل في لا بروميسكويتي، يتنقل في ترانسميسيون ايريان، يتنقل في بوتيتر تانيت عبر لي غوتلات لي غوتلات دو ساليف. قال سي سا لي زايروسول دايوغ، لي غوتلات دو ساليف نتا قاعد اي كي تكون اون بروميسكويتي رانا قاعدين مع بعض. سي براتيكمون لي ميم برانسيپ تاع كاع لي باثولوجي هادوما انفيكسيوز اللي يمشيو على حسب الهواء، كيما الكورونا، كيما لونجين ستريبتوكوكسيك اللي حنطرقوا اليها تو دو سويت. هذه من جهه. سينو واش نقدر نعرف؟ ننجم نلقاها تاني في تراكتوس ديجستيف، نقدر نلقاها تانيت في لي فوا انال، وكيما نقدر نلقاها شي لا فام، نلقاها في لاباغي جينيتال تاعها. هادو لازم نعرفهم ونشدهم. دونك لا ترانسميسيون تمشي من بنادم لبنادم، تمشي دونك ان كونتاكت بار بروميسكويتي، تمشي بار لي زايروسول دونك بلي غوتلات دو ساليف وتتمشى فيهم. هادي كملنا منها. اسكو سافا؟ اسكو فو سويفي؟ حكينا رابيدمون على الميكروبيو، حكينا على ليبيديميو، كيفاش تتنقل لا ترانسميسيون، عند من تكون وكيفاش تكون، اي فوالا. هادي من جهتنا. دوكا واش راني حابب نحكي معاكم؟ حبيت نحكي لكم على لا كلينيك. لا كلينيك ثقيله طويله، فيها بلوزور بارتي، بصح ما نتقلقوش. علاه ما نتقلقوش؟ باسكو اون فالي كلاسي بالعقل، نقسموهم اون بوتي جروب ونروحوا لهم بالعقل. بالعقل رايحين تفهموهم وتحفظوهم ويجيكم سهلين اي سون بروبليم. داكور ليكيب؟ تكلوا على ربي، تكلوا على ربي. بور ما كلينيك راني رايح نقسمهم انايا اون 3 غروند بارتي، ثلاثه. نحكم ورقه تاعي، انت اللي راك تكتب، انت اللي عندك طون كارني قدامك، اكتب، دير ان بوتي شيما، اكتب كلينيك ستريبتو. نقسمها، درت 3 فلاش هكا، 3 فليشات، باش هكا جو سري ستركتوري في راسي. نعرف بالليك منا راح يكون عندي لي زاتانت سوبوراتيف، ومنا عندي لا دوزيام بارتي سي لي ستريبتوكوكسي توكسينيك. هادي صحاب روتاسيون تاعي اللي جوزنا ليكزامبل بي 1 يعرفوها بيان بيان بيان، باسكو هذا الكا كلينيك اللي طاح لنا. اي troisième partie maintenant c'est ce qu'on appelle les streptococcus ou les post-streptocoxiques, les atteintes ou là les جونا من بعد اللي يقدروا يمدوا لي دي كومبليكاسيون à force d'avoir هاد les infections à streptocoque. من بينهم نبيع لكم، من بينهم les rhumatismes articulaires aigus, les atteintes auto-immunes. Donc il faut faire très gaffe et traiter bien dès le départ ومن الاول. صحيح. نبدا première partie تاعي les atteintes suppuratives. شكون فيهم هاد les atteintes suppuratives؟ راحين يكون principalement لونجين، لي ما كاش لي ما مرضش فينا لونجين ونعرفوا كاع لونجين ستريبتوكوكسيك. premier point. deuxième point رايحين نشوفوا لي زاتانت كوتاني كيما لامبيتيغو. والبارح حضرنا لامبيتيغو في ستاف، بصح لامبيتيغو تاع اليوم ماشي كيف ماشي كاع كيف. داكوغ صحيت. زيد عندنا لا دوزيام نورمالمون هذا واش كاين في لا بروميير بارتي، ستريبتوكوتاني اللي فيه لامبيتيغو وفيه لي ريزيبال avec ces deux parties. دوك نطرقوا ليهم بالعقل. نبداو بلونجين. لونجين ستريبتوكوكسيك واش فيها؟ سي اون باثولوجي اللي كاع مرضنا بها، كاع نمرضوا بها، مي سورتو نلقاوها عند لي زانفون، عند الدراري صغار. دايور لا ترونش داج تاعهم تاع هاد لا باثولوجي حنلقاوها بين سورتو متمركزه بين 5 و 15، بين 5 سنين ل 15 سنه راح يكون عندي دي زاتان تاع لونجين ستريبتوكوكسيك. داكور. اي سكو جو دوا روتونير سي كو هي واش يقابلها ولا بلوتو كوم ديفينيسيون، سي اون فارنجيت، التهاب تاع الفارنكس. علاه؟ باسكو راح تصرى وين لا لوكاليزاسيون ولا لا بيلولاسيون بكتيريان تاعي تاع ستريبتو راح تجي في الفارنكس ديالي ورايحه لتما، elle va faire des dégâts. دونك تفكروا مليح لونجين لوجيكمون واش راح يكون عندي في لا كلينيك تاعها. بون حنا راح نديرها ستركتوري، مي دوكا قبل هكا نهضروا نقصروا بيناتنا. واش راح تكون عندي؟ كيقولوا الكراجم كي تبلع توجعك،
دونك راح تكون عندي ديريكت نخمم بليك على بالي راح تكون عندي اون اتانت ولا اون دولور على ديغلوتيسيون من جهه. راح تكون عندي فيو كو رانا في لي باثولوجي انفيكسيوز وكيما مالفين نقصروا راح تكون عندي اون فيافر. سي لوجيك لا فيافر فريسون باينه راح تكون عندي. وفهمتكم البارحه علاش راح تكون اون فيافر وعلاش تكون فريسون. نعاود نفتح اون بارونتيز لي كوليغ اللي ما شافوش ولا رحت لهم. فيافر سي لو كور تاعنا كي يساي دو ريبوستي على بالو بلي كاين ان جيرم داخل لو كور. دونك واش يدير يطلع لا تمبيراتور ا ان سوي تري زيلفي باش يسي يقضي على هاد لو ميكروب ولا لو فيروس. و واش لازم نشد كو رايحه تجيني باغ لا سويت. واش جيت نتلفت لي اليوم ما لقيتش. الوغ واش لازم نشد واش لازم نعرف سي كو في لا تمبيراتور تطلع باش تقضي على الفيروس. والفريسون سي كو لي بكتيري كي يديروا لا بوليلاسيون تاعهم ولا يتقوا في لي توكسين راح يصراو دي ديشارج ماسيف تاع لي بكتيري في الدم تاعي. دونك نحس بالبرد ونحس بهذوك لي فريسون تاني. سي فوالا اون غروسو مودو. بوسكي دو طابلو كلينيك تاعي عندي قلنا بيريود دانكوباسيون 2 à 4 jours. الوغ سمحوا لي دقيقه برك. وعلام بدينا دوك برك. بدينا جوست انتروداكسيون ما تبع معانا ولا تبعي معانا ما حش ما تقلقش روحك كامل. دونك واش عندنا نشدو واش لازم نعرفو سي كو في لا كلينيك تاعي راح نقسمهم اون سين جينيرو. تفهمنا نتبعو ان شيما. سين جينيرو راح تكون عندي فيافر 38 39 فريسون. تفهمنا راح يكون عندي دي سين فونكسيونيل اي دي سين فيزيك. لي سين فونكسيونيل راني رايح نشوف بروبابلومون دي دولور فارنجي على ديغلوتيسيون. كي نبلع تقولو علاه كي تبلع اسكو توجعك يقولك ايه كي نبلع توجعني. دونك دولور على ديغلوتيسيون. عندي ان سيندروم بسودو غريبال لي برينسيبالمون تنجم تكون عندي دي زارتراجي دي سيفالي. يقدر يكون عندي دي ميالجي ويكون عندي دي سين ديجيستيف كون بورا فوار باغ لا سويت كوم دي نوزي وغيرهم. هكذا ليكيب. زيد دي سين فيزيك اميداليت. دونك لي زاميدال راح نشوفهم ولا نحسهم كي نقيسهم. راح نحس اون ادينوباتي بلوتو كي تقيسها هنا يسموها لي زادينوباتي انغولو سو انغولو ماكسيلير. اي ابسونس دو كوريزا اي دو تو. سكي بيان في هاد لونجين تاعي ما حاش تكون عندي السعله وما حاش تكون عندي لو كوريزا. سي كوا لو كوريزا؟ الكوريزا سي اون انفلاماسيون دو لا ميوكوز نازال تاع لي فوا نازال تاعي. لي فوا نازال تاعي لا ميوكوز تاعهم كي تكون انفلامي كي تكون هكاك ويكون سيل وخناين وكذا يسموها لو كوريزا. تفهمنا ليكيب؟ تحبوا تكتبوها جو فو دون ان بوتي مومون كتبوا نوتي سا عندكم. صح كوريزا تفهمنا سي كوا. خلاص ايا نجوزو دوكا نحكيو على ليكزامان باراكلينيك تاعي. دون مون كا في لونجين تاعي ليكزامان باراكلينيك راني رايح نسحق باينه لا سي ار بي. راني رايح نسحق اون اف ان اس. راح نلقى داغ اون هيبرلوكوسيتوز ا بولينوكليير نوتروفيل. راني رايح نسحق بور اتر سور اكزامان دو سيرتيتود لي دوزاج دي زازلو ASLO. وشنو لي زازلو؟ لي زازلو هما لي انتي ستريبتوليزين او انتي ستريبتوليزين او. En fait بيها راني راح نعرف et je vais confirmer est-ce que كاين لو ستريبتوكوك جيرم في لو كور ولا لا. داكور لي جون؟ تفهمنا خاوتي؟ سي بون صحيت. هذه من جهه. ونقدروا نزيدوا تانيت ان نيكو فيوناج تاع مش تيست تاع لا غورج. ندخل دونك سي كوم شتو الكوتونتيش كيما الكوتونتيش جا شويه طويل ندخلها داخل لا غورج تاعي. جو بريليف نجبد ونحطها لا كولتور. Alors pour les gens les amis ou le coryza comme je l'ai expliqué ou je vous ai dit même de l'écrire من فضلكم اكتبوها وشفاو عليها باسكو راح نزيدو نتلاقاو معاها. Le coryza c'est une inflammation de la muqueuse nasale. Donc في les voies nasales تاعي راح تصرى une inflammation qui peut être vue par des coulées, par
ستار شويه تقلق une sensation de mal-être d'une gêne c'est ça en grosso mais هي التهاب تاع les voies nasales ديالي inflammation des voies nasales صح ليكيب نجوزو نجوزو دوكا راح نحكيو ان شاء الله على ليفوليسيون تاعي دوكا انا ليفوليسيون تاع لونجين لو كان نخليها تقدر تكون فافورابل pour on va dire favorable en 3 à 5 jours حاجه mais de préférence je dois la traiter d'accord كاين تانيت ان بروبليم تقدر تكون دي كومبليكاسيون يا اما سوبوراتيف تمد لك ان فليغمون تمد لك واسمو القيح تو سا هنا في لي فواي تو سا دونك دو بريفيرونس اون تريت ولا تنجم تو سامبلومون تمد لك une évolution un peu plus grave qui est le rhumatisme articulaire aigu. C'est pour ça qu'il faut traiter, il faut faire très attention dans notre cas. D'accord? Ça. Diagnostic différentiel TAHA, c'est la diphtérie, la fièvre diphtérique, la pharyngite à adénovirus et la mononucléose infectieuse. Diphtérie, نديروه cours وحده, ne vous inquiétez pas. La pharyngite à adénovirus, ما نشوفوهاش mais exactement c'est un au lieu ما يكون bactérie c'est un virus qui va faire une pharyngite. هذا ما كان صحيح. Le traitement تاعي لو تريتمون عندي ان تريتمون كيما حكينا البارح ان تريتمون سيمبتوماتيك اللي راني نمد فيه ان انتي بيريتيك دونك باش نحبط الحمى اذا كانت عاليه بزاف نمد ان تريتمون انتالجيك سورتو كونسيرنون لا دولور تاع لا ديغلوتيسون كي نجي نبلع كونسيرنون لا فارنجيت ديالي هادو كامل جو دو prendre en considération c'est un traitement symptomatique plus le traitement تاع لو ستريبتوكوك كيفاش ندير مون تريتمون راح يكون لي بيتا لاكتامين هو تريتمون اكتبوا عندكم اكتب ماركي بلي لو تريتمون عندي تاع لونجين راح يكون لي بيتا لاكتامين بصح يا ان بروبليم ينجم تكون اون الرجي او بيتا لاكتامين دونك راح يكون عندي لو تريتمون البديل ديالو لو تريتمون الاولى اللي ماذا بيا نبداو به كي ما تكونش اون الرجي لي بيتا لاكتامين هما راح نمد extensiline en IM ou نمد l'amoxicilline en péros. Qui نمد l'extensiline, ça sera une injection. Injection هادية تكون chez l'adulte تقريبا 1,2 million d'unités. اكتبها 1,2 million d'unités. ومن لهيه راح يكون عندي chez l'enfant 60,000 unités. Une seule injection. تاع l'extensiline تفهمنا pour mon traitement تاع l'angine streptococcique راني رايح نمد l'extensiline en IM une seule injection 1,2 million d'unités عند l'adulte et 60,000 unités عند l'enfant plus traitement per os يعني voie orale راني رايح نمد l'amoxicilline 2 grammes par jour chez l'adulte et 50 mg par kilo par jour chez l'enfant لمدة 10 أيام نعاود نزيد نمد en péros la moxicilline اللي هي 2 grammes par jour chez l'enfant chez l'adulte et 60 000 oui 60 000 60 000 دقيقة 600 000 pardon exactement mais يعطيك صحة ليلى c'est 60 000 c'est 600 000 ماشي 60 000 600 000 unités par jour هذه نشدوها بيان par contre l'amoxicilline نعاودو راح نمد 2 grammes par jour et 50 mg par kilo par jour chez l'enfant لمدة 10 أيام هذه إذا ما عنديش une allergie لماش لي بيتا لاكتامين par contre إذا كانت عندي une allergie لي بيتا لاكتامين مانيش رايح نمد l'extensiline et l'amoxicilline نمد uniquement l'érythromycine par voie orale قلت لكم سي 600,000 ماشي 60,000 ما قريتش مليح سي 600,000 unité 600,000 unité ماشي 60,000 تفهمنا ليكيب 600,000 ماشي 60,000 سي بون
توت فاصون راح تلقاوها هنايا عند محمد بن ناصر بوكو بليس. راني رايح نبدل ولا بلوتو نسقم اللي عندهم بروبليم ولا اللي تبدلوا بارابور لا ديابو تاع هاد العام. دونك نو فوز انكيتي با بارابور ا سا، مي راح تلقاوهم في من ناصر. سي 600,000 تفهمنا. نعاودو نوليو. اذا كانت عندي اون الرجي وبيتالاكتامين نمد ليريثروميسين توجور 2 غرام بار جور اي 50 ملغ بار كيلو بار جور شي لونفون لمده 10 ايام بوندون 10 جور. هذا واش عندي فلونجين ستريبتوكوكسيك. سي بون ليكيب تفهمنا. لونجين ستريبتوكوكسيك تقيس بوكو بلوس لونفون، راح تكون ترونش داج entre 5 et 15 ans. تمشي par voie orale. C'est principalement une pharyngite. Donc في لا كلينيك تاعي راح نلقى دي سين جينيرو فيèvre frisson. راني راح نلقى في لي سين فونكسيونيل douleur à la déglutition في الفارنكس. راح نلقى تانيت فوالا في لي سين فيزيك راح نلقى ديز اميدال، راح نلقى اميداليت، راح نلقى تانيت سكو جي دي، راح نلقى لي زادينوباتي. وزيد ما حاش تكون عندي ني لاتو ني الكوريزا. وشنو الكوريزا؟ انفلاماسيون دو لا ميوكوز نازال. هادو ما تفهمنا عليهم ونحطوهم دو كوتي. حكينا بليك في لافاناس تاع راح تكون اون هيبرلوكوسيتوز ا بولينوكليير نوتروفيل. راني ندير ان دوزاج دو سيرتيتود اللي هو لو دوزاج دي زازلو. سي كوا؟ سي لانتي ستريبتوليزين او نسحقوها. فوالا برينسيبالمون. و ايكوفيوناج دو لا غورج. دونك نسحق الكوتونتيج الكبير هذاك اللي ندير به ليكوفيوناج دو لا غورج. ايفولوسيون قلنا تقدر تكون فافورابل كيما تنجم تكون يا اما سوبيراتيف يا اما تمدلي تكون ايمونولوجيك تمد لك روماتيزم ارتيكولير ايغو. حكينا على لو تريتمون بيتا لاكتامين الرجيك ولا لا. اذا كانت نون الرجيك وبيتا لاكتامين نمد اكستونسيلين اي ام ونمد لاموكسيسيلين باغ اوس. اذا كانت ما كانتش بلوتو كانت اون الرجي نمد تو سامبلومون لاك ريتروميسين. نمد لي ريتروميسين. فوالا صحيت. نجوزو دوكا الستريبتوكوكسي كوتاني اي دي تيسو مو. لا ستريبتوكوكسي كوتاني دي تيسو مو وشنو هي؟ دوك نحكيو عليها اون ديتاي. ان فيت هنا مقسومه اون دو بارتي. راح يكون عندي من جهه لامبيتيغو اللي كاين سون اومولوج في ستاف، وكاين من جهه واحده اخرى نحكيو على لي ريزيبال بحد ذاتو مقسوم على زوج. اي ريزيبال دو لا فاس اي دو لا جامب. لي ريزيبال في هاد لا بارتي يفو retenir que لي ريزيبال دو لا فاس هو اللي راح يطيح اون كروك، ولي ريزيبال دو لا جامب يطيح اون كا كلينيك. هادية باش تعرفوا وتشدوها مليح عندكم. دونك لي ريزيبال دو لا فاس كروك، لي ريزيبال دو لا جامب كا كلينيك. دوك نجيو ليه ونقصروا عليه بيان. لامبيتيغو راني نحكي عليه دوك اكطوالمون تكنيكمون ما يطيحش بزاف في لي زيكزامان بوغ اتر اونيت، ما يسقسوش عليه بزاف. وشنو تلقاوه بزاف اون براتيك كورونت وتشوفوه بزاف في حياتكم تاع كل يوم. اي دايوغ هنا لامبيتيغو اون فا فير اون بيتيت كومباريزون بينو مع ستاف. صحيت. هو c'est une l'impétigo avant toute chose c'est une pyodermite. C'est une pyodermite, c'est-à-dire c'est une infection تاع l'épiderme très contagieuse. D'ailleurs نلقاوها بزاف عند الدراري. تانيت encore une fois c'est les enfants, c'est des pathologies infantiles beaucoup plus infantiles. Ça n'exclut pas que طيحوا كيمرض بهم الراجل الكبير ولا المرأة الكبيرة l'adulte. هذه دو اون دو دو les facteurs favorisants qui محنا عندنا في الجزائر c'est un climat chaud humide donc c'est un facteur favorisant ليها. Ça peut aider à la développement تاعها. Terrain enfant de 5 ans, transmission en contact direct. كي تمس le germe ولا تقيس directement مع لا بو تاعك ومع les conditions favorables راح يكون un développement ou là plutôt راح تمد لك la clinique suivante. Est-ce que ça va? نكملو. لا كلينيك تاعي تاع لامبيتيغو راح تكون sans bon قالك sans dermatose sous-jacente débute sous forme de vésicule sur base érythémateuse. Donc راح تكون عندي une base érythémateuse, une base حمراء bien rouge
وراح يكون فوقها دي فيزيكول اللي راحين يفون سي ديفلوبي. هاد لي فيزيكول واش راح يصرى لهم؟ لو كونتوني تاعهم الداخل واش يكون الداخل راح يتعكر وراح يصرى له comme une on va dire que il va être trouble et même بعد il donne des pustules. les pustules اللي حنا مازالش نخلطوا فيهم. et là واش راح يصرى؟ راح يصرى que le contenu هذيك la pustule elle va dessécher, plutôt elle va sécher et elle va donner une croûte de couleur jaunâtre تكون من الفوق. هذه البوان تاعي لازم نعرفو ونشدو من جهه. سينو عندك لو سياج تاعها جينيرالمون تكون اون بيري اوريفيسيال دونك براتيكمون قال هنايا ولا كان هنايا وين كاين لي زوريفيس تاعي كامل تجي قدامها elle va se mettre في هذيك لا ريجون تاعها. سي لامبيتيغو ستريبتوكوكسيك كونتريرمون ستافيلوكوكسيك لي براتيكمون ما يتشابهوا شويه برك. دايوغ لو تريتمون تاعهم دوك نحكيو عليه. صحيت. الوغ واش عندي نشد تانيت سي كو كاين دوطخ فورم اللي نشوفوهم كي سيلوليت دينيتي تو صح هادو نقدروا نتخلاو عليهم وتقراوهم وحدكم. صحيت. دوكا واش لازم نعرف سي كو ما عنديش لا فيèvre في لامبيتيغو. في لامبيتيغو il n'y a pas de fièvre, absence de fièvre. سي en fait c'est une atteinte تاع ستاف ولا تاع ستريبتو وين ما كاش الحمى ما كاش لا فيèvre ما كاش فريسون مي راح تكون تمد لك دي بروبليم كوتاني اي لوكو اللي راك راح تشوفهم. داغ لو تريتمون تاعهم سكو جو بو فو دير بون ارغومون باراكنيك تاك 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 خلينا منو نهضروا على لو تريتمون. لو تريتمون سي لا فورم تري لوكاليزي. واش نقدر نمد لهم اون بوماد راح نحطها راح تكون لوكال جينيرالمون سي فوسيدين ولا لاسيد فوسيديك اللي تمشي على الزوج تمشي كيستاف على ستريبتو هي تري افيكاس. بصح انا واش لازم ندير فيو كو هاد لو جيرم دخل وراه في لا سيركولاسيون تاعي نخاف جو سي با بوتيت كو يقدر يكون يمد اون اوتر كومبليكاسيون ولا مي انا بار بريكوسيون ما حاش نعرف اسكو ستاف ولا ستريبتو. الوغ واش نمد ان تريتمون اللي راح يمشي على ستاف وعلى ستريبتو يمشي عليهم في زوج وهكا جو سري سور كو راح يقضي عليهم. لو تريتمون هذاك سي اوغمونتان. اوغمونتان سي كوا اكزاكتومون سي اموكسيسيلين اي اسيد كالفولانيك اوغمونتان اون بير اوس. نمد 80 ملغ بار كيلو بار جور. وعلى هاني نهضر على 80 ملغ بار كيلو بار جور باسكو رانا نحكيو عند لونفون كي يكون اونفون اللي نمد لو دوزاج تاعي على حساب لو نومبر دو كيلو تاعو. حكيناها هذه البارح وقصرنا عليها بيان. Alors, واش عندي نشد que dans ce cas عندي حكينا على لو تريتمون. نقدر نزيد نمد تاني لا بريستاميسين ننجم نمدها en péros تاني 2 grammes par jour chez l'enfant plutôt chez l'adulte pardon et de 50 à 100 mg par kilo chez l'enfant. كيما قلت لكم ça ne touche pas que les enfants. Encore une fois تقيس beaucoup plus les enfants parce que l'hygiène تاعهم à peu près يلعبوا برا يلعبوا في التراب يلعبوا في الزنقه يقصروا اي تو سا دونك شغل كاين شويه ليجين ناقصه هذيك. احنا واش راح نديروا نعرفوا واش نمدوا لهم كوم تريتمون. دونك لوكال نمد فوسيدين سي ان انتيبيوتيك لوكال اون بوما تحطو يمشي يخدم. ولا اذا كانت لا سيركولاسيون وخفت باش نتهنى ويهنا خاطري ويهنا بالي ونكون الاز هنايا بارابور ما فونكسيون بارابور واش حنكون كوم براتيسيان غدوه نزيد نمد اوغمونتا تربح. هذا واش عندي. كملنا براتيكمون. كاين لي ميزور اسوسي اكتبوها مليح ليكيب سيل فو بلي اكتبوها مليح شدوها مليح. رايحين نهضروا على لي فيكسيون سكولير. لونفون تاعي اذا مرض بهاد اسمو لامبيتيغو تاع ستريبتو اللي يكون وجهو قلنا سور باز ايريتيماتوز دي بوستول يحب صغير ومن بعد هذيك يمد كروت جوناتر. دايوغ روحوا شوفوا سور جوجل كش دايرين. il faut faire très attention. نمد الدواء اللي نعرف بلوس نكتب له ايفيكسيون سكولير دو 2 سمان تاع 15 يوم تكون اون ايفيكسيون سكولير دو 15 جور اللي منها راح يبقى في الدار
وباش ما يعديش لي زونفون الاخرين. بوركوا باسكو لي كونتاجيوز. نعاودو نديرو حوصله صغيره على واش حكينا دوكا قبل ما نروحو البوان لي موراه لي تري امبورطون لي ضحكه كلينيك ويضحك خوك. نعاودو هادوما غابيدمون. واش لازم نعرف بليك لامبيتيغو تاعي اللي قلنا هضرنا معنا قبل، قسمناهم على زوج بور لانستون. لي باثولوجي سوبوراتيف هضرنا على لونجين، كملنا على لونجين وحكينا فيها بيان. باغ لا سويت جزنا لو بوين لي موراه اللي هو لي زاتانت تاع لي زاتانت كوتاني اي دي بلون مو تيسو مو. هضرنا على لامبيتيغو، هو لا ديفيرونس بين لامبيتيغو تاعي وتاع ستاف. قلنا بليك هذا راح يكون على اون باز اريتيماتوز روج يمد دي بوستول. الحبه هذاك لو كونتوني il va sécher par la suite et donner des croûtes. هادوك لي كروت خلينا منهم نحطوهم دو كوتي اي يجي اون بيري اوريفيس شديناها. قلنا بور لو تريتمون تاعي واش نمد لاسيد فوسيديك فوسيدين بوماد لوكال تري افيكاس عليهم لي دو. ونزيد vu que je ne pourrais pas savoir éventuellement est-ce que صح راح يكون دوريجين ستاف ولا ستريبتون، نخاف نمد ان انتيبيوتيك اللي يمشي عليهم في زوج، اللي يقضي عليهم في زوج، اللي هو اوغمونتا. دونك اوغمونتان سي لاسيد كالفولينيك بلس لاموكسيسيلين، في زوج راح يقضي عليهم. امبيروس 80 ملغ بار كيلو بار جور، هضرنا عليها اون 3 بريز اي فوالا. سينو كاين حاجه انا حاب نهضر لكم عليها. قلنا بليك نديرو ليفيكسيون سكولير بور نو زونفون، نخلوهم ما يروحش يقرا بوندون 15 جور ويريح في الدار باش ما يعديش صحابو باسكو لي كونتاجيوز. اي سورتو لي زونغ بون باينين الميزور ديجيان، لي زونغ قطعهم بيان، الاظافر تقلي من الاظافر هادو كاع نديرهم اليزي كوم سا لو باسيون تاعي يكون يبرا وما يزيدش يعدي روحو، ما يعديش الناس الاخرين. ميزا بار سا لا ديفيرونس بين ستاف تاع لامبيتيغو و ستريبتو تاع لامبيتيغو ولا فهمتوني، سي كو ستاف تاع لامبيتيغو تاع ستاف واش راح يصرى لا دوري 15 جور. هدى لوغمونتان مدو بوندون 10 جور. دايوغ معروفه بليك لي زونتيبيوتيك تاعنا و لوغمونتان تاعي ما لازمش نمدو تحت 5 ايام. اذا بديت لو تريتمون تاع لوغمونتا نشرب فوق 5 ايام دو بريفيرونس تروح ل 8 جور، مي هما يقول لك حتى ل 10 جور. مي 10 جور انت تكتبي ليكزامان تاعك 10 جور، مي هي 8 جور تكفيك بور تا براتيك. قلت لكم لامبيتيكو ما يطيحش في ليكزامان بزاف، ما يطيحش براتيكمون كاع. اذا يطيح يعطيك خو كيسيون عليها ان بوين. مي باغ كونت شفتها بعيني، شفتها في لا كلينيك، شفتها في لي زوبيتو، شفتها يا بوكو دو جون اللي يجيو بهذا المرض باسكو علاه مي فوالا ما ينقبش بيان، ما الدراري يلعبوا اي تو. دونك سي تري امبورطون تكونيتر تاع ليكزامان اللي جاي ليها مور هادي. صحيت. سينون ليفيكسيون سكولير هذا ما كان. الوغ ستاف لامبيتيغو تاع ستاف il est typiquement bulleux. لامبيتيغو تاعنا il est pas bulleux نون bulleux. هذا ما كان. اكتبوها ليكيب، اكتبوها وديروا عليها واسمو، كتبوها مليح مليح. امبيتيغو ا ستاف il est typiquement bulleux. امبيتيغو ا ستريبتو il est non bulleux. ماركيتوها سي بون. ندوزو لي ريزيبال. اسكو صافا ليكيب؟ اسكو راكم تتبعوا؟ اسكو راكم اليز؟ اسكو راكم تفهموا شويه؟ اسكو راكم تاخذوا لي نوت؟ قولوا لي غير ريبونديو لي اسكو وي اسكو نو. ديت لو موا سيل فو بلي باش نافونسيو. الوغ تفاعل، ما كاش تفاعل. صح ليكيب معليش نكملوا. رايحين نكملوا الكور تاعي. رانا جايين اون بارتي تري امبورطونط اللي هي لي ريزيبال. لي ريزيبال بحد ذاته راح نقسمو اون دو بارتي، لي ريزيبال دو لا فاس اي ريزيبال دو لا جامب. لي ريزيبال دو لا فاس يجي كروك، يطيح كروك يقول لك ديكريفي لي ريزيبال دو لا فاس. شفتوا البارح كي قلت لكم راح نهضروا بزاف على طريقه المقارنه. en fait لي ريزيبال دو لا فاس عنده اللي تشبه له شويه ولازم ندير لا ديفيرونس بيني وبينه
وكي نجي نثبتهم في راسي نعرف كيفاش دايرين. سي ستاف سي ستاف سي ستافيلوكوكسي مالين دو لا فاس. ستافيلوكوكسي مالين دو لا فاس. عباكم وقيلا كاين غوطاغ هادونا من يلحقوا واقيل ليماج ولا ما فهمتش ابارامون يا ان غوطاغ في لا بوبليكاسيون هادي. معليش ومن بعد نشوفوا بالك نلقاو لها حل. صحة ليكيب كوراج نكملوا بالعقل بالعقل هكا تموتيفيوني. هذا كاين نشوف هكذا صافا بيان هكذا تموتيفون نكملوا نخدموا الاس. صحة عباكم قعدوا لنا براتيكمون 3 بتيت بارتي 3 غادي نصبر فيكم قعدوا لنا 3 بارتي هايلين حلوين وهادو هما تاع ليكزامان تما كونسونطريو مليح حلوا ودنيكم حلوا عينيكم فلوا مخكم وقعدوا برونشي معايا باش هكذايا نحفظوا ونافونسيو بيان ان شاء الله. الوغ شحال رانا في الوقت باش ما يعياوش بزاف اللي يجوا من بعد ويشوفوا لي ريزيبال تاعي. قلنا مقسوم اون دو بارتي كاين لي ريزيبال دو لا فاس وكاين لي ريزيبال دو لا جامب. نبداو في لي ريزيبال دو لا فاس هذا اللي يطيح في الكروك يسقسونا عليه. لي ريزيبال دو لا فاس كي نهضروا على طريقه المقارنه بينه وبين ستاف المثيل تاعو ولا سولوي كي فادير نخاف تتلف لي بينه وبينه هو لا ستافيلوكوكسي مالين دو لا فاس. ستافيلوكوكسي مالين دو لا فاس. وهنا لي ريزيبال دو لا فاس رايحين نديروا بيناتهم اون ديفيرونس ورايحين نكتبوهم في ورقه و اون فا نوتي تو سا بالعقل. داكوغ بسم الله. Les résipels de la face, il est dû à c'est une infection cutanée et sous-cutanée. يسموها la dermopidermite et dermohypodermite. Elle est aiguë, localisée, non nécrosante. Elle est due à des streptocoques du groupe A. Mais كاين d'autres groupes اللي يقدروا يديروها مي حنا نسحقوا streptococcus pyogenes هو الصح هو اللي راني نشوفو بزاف. لي فاكتور فافوريزون كي يكون عندك ان اوديم ريجيونال هذا مهبول يحب لي زودام يشوف اوديم ويروح يلصق ويدير لي اوديم ويزيد ينفخ لي الحاله ويرجع غوج والدعوه خلطه كاع. هو راح تكون عندي اون فاز دانكوباسيون دو 2 à 4 jours pardon de 2 à 8 jours de 2 à 8 jours. كان عندي اون فاز d'invasion. Le début il sera début brutal قلت لكم البارح début brutal معناتها باساج في الدم. راح يكون عندي un syndrome infectieux donc probablement كي نقول syndrome infectieux يا شاطرين نسناكم قولوا لي وشنو syndrome infectieux واش نلقى فيه. شويه تفاعل syndrome infectieux يلا. بون بريف كاين ان روتار تاع لا بوبليكاسيون دونك واش راح ندير نهضر ديريكت وخلاص. الوغ واش لازم نعرف بليك في لو سيندروم انفيكسيو تاعي تكنيكمون لوجيكمون راح تكون عندي اون فيفر راح يكون عندي بروبابلومون دي فريسون دي سيفالي دي الجي ميالجي المهم يجوني كاع هادوما كونتريرمون واش كنا نحكيو على الامبيتيكو قلنا ما عندوش الحمى داكوغ خلينا من الامبيتيكو. L'équipe, désolé, la connexion تاع الجزائر. Donc, I'm so sorry. Donc, جات ولات apparemment. J'espère برك ما تقطعش اللايف باش صافا. أني جيت خلاص. سمحوا لي كونيكسيون عيانة في بير خادم. كاين ناس بير خادم راهم يشوفوا فينا هنايا دونك راني وليت. اسكو نقدروا نكملوا اسكو راكم هنا؟ en fait واش حبيت نحكي لكم ونقول لكم كاين بليك لا فاز دانكوباسيون تاعي تشد 2 à 8 jours سي بون. و واش لازم نعرف سي كو كي نجي نقسم انايا دوكا
لا فاز تاعي راح تكون عندي اون فاز دانفازيون وراح تكون عندي بيان سور. وين حبست هدى؟ قولوا لي وين حبست لكم لا كونيكسيون، وين حبست لكم اكزاكتومون وين كنت نحكي. اوكي دونك ديرنيير بارتي هادي. اوكي لي ريزيبل نعاودو رابيدمون. شوف لي ريزيبل قلنا نقسموه على دو بارتي، اي ريزيبل دو لا فاس اي ريزيبل لي ريزيبل دو لا فاس اي ريزيبل دو لا جامب. في لي ريزيبل دو لا فاس راني رايح نقسمو ونحكي عليه. لي ريزيبل دو لا فاس عنده الشبيه تاعو ولا عنده بلوتو لا ديفيرونس تاعو اللي هي لا ستافيلوكوكسي مالين دو لا فاس. اكتبوها مليح ماركيوها دوك نحكيو عليها رابيدمون. هادي مادابيا سيل فو بلي عندكم في الدار كي نكملوا لو كور كي تحفظوا ستاف بيان وتحفظوا ستريبتو تحكموا الورق وتفرزوا بيناتهم بلوتو ورقه وتكتبوا تفرزوا بيناتهم. وعلاش؟ باش نهار يجوا يسقسيوك على ليكزاما ولا يجي يسقسيك عليها ولا انت ليك باش تعرف كيفاش تقسمها ماذا بيك تشدها وتعرف كيفاش تخدمها. داكور ليكيب؟ هنا نحفظوا مليح تاع الستاف وتاع سكريبتو في لي ريزيبال. لي ريزيبال تاعي عندي اون فاز دانكوباسيون تشد 2 à 8 جور. 2 à 8 جور. في لا فاز دانفازيون واش راح يكون عندي برينسيبالمون؟ راح يكون عندي ان سيندروم ان ديبي بروتال يكون ان سيندروم انفيكسيو لوجيكمون. تكون عندي اون فيèvre، تكون عندي لا فيèvre، تكون عندي دي فريسون، يكون عندي ان سيندروم بوتيتر، يكون عندي بوتيتر دي زالجي، يكون عندي دي ميالجي اكسيتيرا. هذيك من جهه نحطهم دو كوتي. راح يكون عندي اون بلاك اريتيماتوز. هاد لا بلاك اريتيماتوز ال siège près de la porte d'entrée، يعني لو بوين وين صرات اون بتيت ليزيون سواء وين دخلت منها راح لتما يكون عندي يكون عندي ان بلاكار انفلاماتوار ولا يكون عندي بلوتو يكون عندي اون بلاك اريتيماتوز. صحه صحه. وباش ما ننساوش دي زادينوباتي وغيرها. لا فاز ديتاي ناس هذه اللي نحفظوها باركور وهذه اللي طيح في الكروك كيقول لك ديكريفي لي ريزيبل دو لا فاز. بون تقول له بلي كاين ان سندروم انفيكسيو كاين اون فيèvre فريسون تو سا مي هو حيحاسبك سورتو على لا بارتي تقول بليك برينسيبالمون سي ان بلاكار روج شو لويزون يلمع شو كونتريرمون. صح خلينا كونتريرمون نهضروا قبل على لي ريزيبال بيان بعد نقارنوه مع لا ستافيلوكوكسي مالين لا فاس. قلنا سي ان بلاكار روج luisant يكون très douloureux souvent parsemé de vésicules pustuleuses ينجم يكون bilatéral il peut se bilatéraliser من بعد sous forme de papillon كي شغل يمدلك منه من وي عنده البورلي بيريفيريك بيان ديليميتي معناتها راح يكون تحس شغل على بالك بليك في البورلي تاعك يكون منفخ تشوف منين يبدا تنفاخ تشوف الدويره هذيك سي سا لو بورلي بيريفيريك بيان ليميتي بيان ديليميتي. هذه من جهه. ليكستونسيون تاعو قلنا تكون براتيكمون بيلاتيرال سو فورم اون ال دو بابيون كيما لا تيرويد تشبه لا تيرويد. عندك ليكستونسيون تاعها تاني لو مونطون il est respecté على الحق et parfois elle s'étend aux paupières au front au cuir chevelu et aux lobules des oreilles تتنفخ حتى لهنا. دونك هذه en grosso pour récapituler في les résipels de la face راح تكون عندي période d'incubation de 2 à 8 jours. راح في la période d'invasion لازم نشد بليك راح يكون عندي ان سيندروم انفيكسيو اللي راح تكون فيه لا فيèvre فريسون بوتيتر دي سيفالي بوتيتر دي ميالجي. لا فاز تانيت تاعي اللي تجي باغ لا سويت لا فاز ديتا اللي راح يكون فيها لا ديسكريبسيون تاع لي ريزيبل دو لا فاس بحد ذاته كش داير. alors on a dit qu'il était un placard rouge chaud luisant très douloureux avec un bourrelet périphérique bien limité. Il peut se bilatéraliser comme évolution en aile de papillon يعني يكون منا يمشي لهنا et comme évolution يقدر يروح حتى les paupières يقدر يروح حتى لوبيل de l'oreille
et il respecte le montant ما يجيش ما يلحقش le montant يخليه لاباس عليه هكذا ليكيب تفهمنا سي بون بارونتيز اكتبها عندك باش ليك بلو طار كي تجي تحفظ وتفهم بيان اكتب سين هذا سين تاع لا يساوي هذا لا يساوي دير لا يساوي قدامك واكتب على لا اس ام اف لا ستافيلوكوكسي مالين دو لا فاس ديفيرونس بيناتو الاخر il est unilatéral couleur bleue ou la rouge violacée froid peu douloureux il y a pas de bourrelet périphérique شفتو tout son contraire انت دوك راك قاعد في الدار البارح شفت ستاف راك فارزو في راسك اليوم راك في ستريبتو راك فارزو في راسك على بالك واش كاين تعرف لا ديفيرونس بيناتهم مي باش نيفيتيو غدوه وغير غدوه وكي نزيدوا لي كور الاخرين ويولي عندي حوصله تاع كامل لي كور تاع انفيكسيون باذن الله جو في كاع لي ميتريزي لازم ما تتلفليش بيناتهم دونك سي بور سا كو مليح تفرزوهم في راسكم وديروا هاد المقارنه باش تبقى لكم مليح في الراس فوالا هذا ستي لي ريزيبال دو لا فاس دوكا لي ريزيبال دو لا جامب ولا دي زيكستريميتي الوغ الاخر يطيح كروك يقول لك ديكريفي لي ريزيبال دو لا فاس تكتب له كاع هاد لي بوين fièvre, frisson, damna, syndrome infectieux, adénopathie, melheh, kda, tu les décris bien. Ou les résipales de la jambe, ou le cas clinique typique de la streptocoque. Qui fait chier? Je dis que généralement un patient a un terrain, c'est des personnes âgées, des personnes qui ont une immunité plutôt ضعيفة. C'est des gens peut-être qui ont diabète, c'est des gens كيما حنا في سيرفيس لو مير شفت كان عندنا بزاف لي فام تاع 50 طون الفوق اللي كانوا يجيو وكان عندهم ديابيت وكان عندهم غيرها من لي باثولوجي اللي كانت اون فادير تخليك اس ديفلوب عليها سينو ديبي تاعها قلنا لي بروتال سي ان سيندروم انفيكسيو يز ديفلوب على يكون عندي ليكستريميتي جينيرالمون سي لا جامب تكون اون جامب اوديماسي بيان غروس روجاتر تكون douloureuse, des fièvres et frissons, adénopathie inguinale satellite راح نشوفوها وتكون كاينه زيد ميزا بار سا راح تكون عندي ان اسبي كيما يقولوا هما ان بلاكار انفلاماتوار شغل اون شوسيت باسكو نتا لا جامب الاكستريميتي باغ اكزومبل على سبيل المثال يحكم يدي نقول راح يكون في الاكستريميتي كامله وتحبس هنا في اون سيغتين بارتي وتكون بيان اوديماسي تكون روج تكون تينت لويزونت تكون douloureuse تكون معاك accompagné de frissons et de fièvre هذا كامل c'est la clinique اللي راني نشوفها في لي ريزيبال دو لا جامب صحيت la jambe est parfois parsemée de pétichis ou de vésicules tendues très douloureuses كملنا les récipales l'évolution sans traitement elle peut être favorable mais lente يعني تبقى واحد 2 à 3 semaines باش تبرى وحدك مي انا علاش نعذب مون باسيون ونخليه هكاك وما يجوزليش نخليه هكاك دونك دو بريفيرونس نروح نمدلو لو تريتمون تاعو ونداوي مون باسيون صحيت سو تريتمون الحمى تروح له ابري 72 heures disparition des signes locaux ما حش يكون عندي لو دام ينقص لا روجور تروح لا دولور هذيك تبدا تنقص بالعقل الغيريزون au bout du 10e jour يبرى صح تاك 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 لازم نديرو تاك هادو نجوزوهم argument anamnestique نحوسو لا بورت دونطري اسكو عندها اسكو طاحت اسكو نجرحت اسكو صرالها تال او تال شوز صحة l'orientation البيلان FNS قلنا نلقاو une hyperleucocidose à polynucléaire neutrophile و رايحين le bilan inflammatoire نلقاو un VS élevé et une CRP une VS accélérée une CRP نلقاوها élevé هادي اللي واش راح نشوف و prélèvement etc. diagnostic différentiel traitement دوكا لحقنا لو تريتمون تاع هاد لا بارتي قعدت لنا هاد لو تريتمون ونروحوا لا ديرنيير بارتي صح لو تريتمون تاعي راح نمد اون انتيبيوثيرابي قيس 10 ايام بوندون 10 جور واش راح نمدلو لا بينيسيلين جي لا بيني جي 12 à 20 millions d'unités par jour en 4 à 6 perfusions sinon نقدر نمدلو
تانيت l'amoxicilline 3 grammes par jour en 3 prises ولا ننجم نمدلو تانيت سي دا كانت الرجي نمد ليريثروميسين تفهمنا صحيت traitement de la porte d'entrée traitement symptomatique هادو نمدوهم toujours antipyrétique antalgique هادو كاع نمدهم Voilà, et la prévention, recherche de traitement de foyer streptococcique. منين جا هاد le foyer, qu'est-ce qui a causé ça? هادو كامل je dois les traiter من بعد هاديك. Alors, حوصلة. Les résipèles de la face, هضرنا عليه. Les résipèles de la jambe, c'est quoi? En fait, c'est une atteinte streptococcique. Généralement, c'est des patients, ils sont âgés, c'est une femme ou là, un homme âgé de plus de 50 ans, عنده un terrain داخل peut-être وين l'immunité تاعو تكون ناقصة تكون ضعيفة يكون عنده الديابات يكون عنده غيرها يكون ديبو بروتال تكون syndrome infectieux يكونوا هادو كامل مجتمعين عندي grosse jambe تكون la jambe œdémaciée rouge luisante chaude douloureuse هادو كاع لي ديتاي لازم نشدهم mis à part ça راح نلقاو تاني les adénopathies inguinales تفهمنا et pour conclure هضرنا على لو تريتمون تاعي اللي هو لي بي ان جي نمدو 12 à 20 مليون d'unités سينون نقدر نزيد نمدلو لاموكسيسيلين 3 غرام par jour en 3 perfusions واذا كانت الرجي نمد ليريثروميسين 3 غرام par jour traitement de porte d'entrée traitement symptomatique صح نروحو لا dernière partie نصبر نسناكم شويه une petite pause صغيره تاع بعض الثواني et on va enchaîner inchallah la partie deux petites parties قاعدة une partie اللي نحكي لكم عليها est-ce que عندكم des questions jusqu'à présent est-ce que راكم فاهمين est-ce que ça va est-ce que نكملوا صح la partie الاخرانيه enfin l'avant dernière هي سي لي هضرنا قلنا لكم قبيله كي بدا لو كور نحكم اون شيما نقسمو ندير 3 فلاش 3 بوتي شيما صغيورين راح نحكي على لا بروميير سي لي باثولوجي سوبوراتيف اللي قسمناهم وهضرنا على لامبيتيغو هضرنا على غانيت حكينا مقبيله على مش حكينا كاع حكينا على لونجين ستريبتوكوكسيك حكينا على لي ريزيبال قسمناهم ريزيبال دو لا فاس اي ريزيبال دو لا جامب هذه سيتي لي باثولوجي سوبوراتيف نروحو دوكا في الشيما تاعي دوزيام سهم لتحت ندير دويره اللي هي راح نحكيو فيها على لي باثولوجي توكسينيك لي باثولوجي توكسينيك ابرزوها et les plus importantes راح تكون لا سكارلاتين لا سكارلاتين en fait jamais طاحت كا كلينيك jamais ما شافوها en tant que cas clinique مي شاءت الأقدار أنه لا بيريود تاعي في البي 1 طاحت كا كلينيك اي الاس بزاف نو كاماراد راحوا غلط فيها اي ما على باليش باسكو ما كناش نستناوها تطيح مي طاحت اي فالي لي بيان لي لونسي باسكو بيعونا توجور كيما نقول توجور يبيع لك في لي لونسي تاعك ويبيع لك الا فا كاين عفسه تبيعك وتولهك باللي هاد الكا كلينيك او يهضر على هاد التلشوز صح نحكيو على لا سكارلاتين en fait la scarlatine هي c'est une pathologie كيما قلنا toxinique tu as des toxines تاع le streptocoque principalement le streptocoque pyogène تاع le groupe 1 selon la classification de Lansfield ou la scarlatine c'est une elle touche surtout elle peut faire suite à une angine streptococcique en fait كيفاش دايره la clinique تاعها c'est une angine streptococcique حكينا عليها مقبل plus éruption cutanée alors اكتبوا زيكيب جيب ماركر صفر دير اطار اكتب فيه الداخل عمر سي امبورطون لازم نعرفوا بليك لا سكارلاتين c'est une angine streptococcique
plus angine streptococcique plus اكتب angine streptococcique plus éruption cutanée. angine streptococcique plus éruption cutanée. تكون عندي لونجين، تكون عندي لا فارنجيت، تكون عندي هذيك لي دولور، ديفيكولتي ا ديغلوتير، فيافر، فريسون، تو سا بلوس ايرuption كوتاني. ايرuption كوتاني دوك نحكيو عليها اون ديتاي. صح. فاز دانكوباسيون يعني الوقت اللي راح باش تنكوبي فيه لا بكتيري تاعو تدخل ودير تدخل وتلقى رايها 2 à 5 جور من جهه. لا فاز دانفازيون راح تكون ان ديبي بروتال افيك un syndrome infectieux logique رانا في l'infection هذه هي infectieux donc تقول عندك une fièvre frisson arthralgie les signes généraux يقدروا يكون des nausées des vomissements troubles digestifs donc يتعبوه مسكين. L'examen clinique peut retrouver une angine streptococcique ou là il va trouver mais il va trouver une angine streptococcique اللي حكينا فيها مقبل avec toute la clinique تاعها واش فيها comme pharyngite وغيرها. رايحين نلقاو une langue saburale. La langue saburale c'est quoi? C'est une langue اللي راح تكون rouge, les bords تاعها les pointes sont rouges, le milieu est recouvert d'un enduit blanchâtre. enduit blanchâtre. حاشاكم كيفاش راح تكون؟ هاي ديك عندي la langue saburale c'est quoi? C'est une langue وين les extrémités تاعها et les bords تاعها راح يكونوا rouge حمورة وهنا au niveau du V lingual راح يكون un enduit blanchâtre. enduit blanchâtre. هذاك l'enduit blanchâtre راح في la phase ديتا تاعنا راح يكون عندي بالا سويت زوج امور نشدهم في لا فاز ديتا. كاين ليكزانتيم وكاين لينونتيم. ليكزانتيم لوي بحد ذاته سي اون ايرuption ماكولو بابولوس كونفلويونت سون اسباس دو بوسان. يعني راح يكون كامل لو كور تاعي يكون كامل ريكوفير بهاد يكون سو فورم دو يكون كامل مغطي. باغ كونطخ il va respecter la paume de la main et la plante des pieds. paume de la main هذه راح ريسبكتي ما يكونش عندي هنا حموريه et la plante des pieds يعني في رجلي ما راحش تكون في تحتها في مش تحتها لا بلونت هذه ما راحش تكون مقيوسه دونك راح تكون تكون عاديه دونك لو كور تاعي كامل يسرا ريكوفير دو هاد ليرuption cutanée maculopapuleuse confluente sans espace de Poisson. Uniquement elle va les plantes des pieds et la paume des mains راح يكونوا ما حش ينقاسوا justement بهاد l'éruption cutanée. صحيت. topographie c'est bon, thorax abdomen. Évolution en une seule poussée يعني ضربة واحدة elle va évoluer وحتكون لا بوسي هذيك على مرة تكون تمد justement هذيك الحالة من جهة. sinon كاين l'examen تاعي الكلي de mon diagnostic يعني la clé de mon diagnostic هي l'énontème. l'énontème c'est quoi? c'est les éruptions اللي يقيسوا les muqueuses يعني من الداخل كيفاش حتصرى لا لونغ سابورال ديالي راح تكون مع الاول في لو 4 جور يكون عندي ان في لينغوال راح يكون عندي ان في روج ليميتون ان تريونغل بلون جي 6 راح تكون عندي اون لونغ كومبليتمون روج مسكينه تولي كاع حمراء et G10 راح تكون une réparation de l'épithélium. l'épithélium ديالي تاع لا لونغ راح يتسقم وراح يولي stable et dans son état normal. صحيت. Sans oublier les signes généraux, fièvre, tachycardie, urine foncée, rougeur des pommettes, يعني يولي حميمر مليح. Voilà, هذا ما كان. وكاين le signe de Filatov, c'est une pâleur péribuccale. La pâleur péribuccale, c'est le signe de Filatov. Signe de Filatov, نلقاوه في la partie هذه la phase d'état. La dernière phase, c'est la phase de convalescence. C'est à partir du 4e jour. C'est خلاص يبدا يبرا يبداو هذوك لي ماكول يبداو يرجعوا ديك خوت يبداو يتنحاو خلاص مون باسون يبدا برا. Alors نديرو حوصله على la scarlatine. Qu'est-ce que j'ai retenu فيها? La scarlatine
c'est un traitement, خلينا traitement. Scarlatine واش فيها؟ C'est une angine streptococcique plus éruption cutanée. L'angine streptococcique باينة pharyngite, son toux, son coryza, etc. حكينا عليها en détail مقبلات. هذه من جهة أخرى راح تكون عندي une éruption cutanée. La phase d'incubation تصرى من 2 à 8 jours, de 2 à 5 jours. La phase d'invasion, début brutal avec un syndrome infectieux, avec des céphalées, avec des signes généraux les حكينا عليهم, plus examen clinique. On retrouvera qu'on a angine streptococcique et la langue saburale. Langue saburale, c'est une langue où la pointe et les bords تاعها يكونوا bien rouges et la surface يكون recouvert d'un enduit blanchâtre تكون بيضة bien. كملنا نمشيو دوكا على la phase d'état. La phase d'état فيها l'exanthème et l'énanthème. L'exanthème, c'est quoi? C'est en fait une éruption maculopapuleuse rouge confluente sans espace de pollen, يعني تحكم كامل le corps تاعي, et elle va épargner la paume de mes mains et la plante de mes pieds, يعني لتحت تاع الرجل و la paume تاع يدي يكونوا épargnés ما يقيسهمش l'éruption rougeâtre هذيك. صح. l'énanthème قلنا c'est l'éruption تاع tout ce qui est muqueuse, tout ce qui est الداخل, راح تصرى une évolution en une poussée حكينا عليها, ou ce qu'il y a lieu de retenir راح تكون la langue تاعي en J بليا ما تتمشي, J4 تكون langue saburale avec le V lingual bien limité, G6 تكون complètement rouge, G10 راح تبرى, يكون عندي les signes de fièvre, toujours الحمى, toujours la frisson, toujours هاد الأمور, plus le signe de Filatov. Filatov شي غادي يدير, غادي يمد لي une pâleur péri-buccale ولا péri-orificielle, وين كاين زوريفيس تكون هي دايره عليها. شدينا كملنا, السلام عليكم. نحطو تحتها لا فاز كونفاليسونس. واش يحكي لك لا فاز كونفاليسونس؟ à partir d'un certain nombre de jours, de 8 à 15 jours, هادوك les croûtes اللي تشكلهم les macules pustuleuses, هادوك تاع الريتام اللي يجيني رايحين يمدوا دي ديسكواماسيون, يمدوا دي كروت اللي رايحين يطيروا ويتنحاو, وهكا راح نتهنى ويهنى بالي ويبرا, ونعرف بليك مون باسيون راهو برا. نعاودو نوليو لا ديرنيير بارتي. دياغنوستيك بوزيتيف. قلنا كاين حاجه لا سكارلاتين تمرض بها خطره واحده عند لونفون, تم تحبس. دونك كي تجي نتا لي زارغومون انامنيستيك ديالك تسقسيه اسكو مرض اوبارافون لا سكارلاتين, لا قال لك نو بليس عنده كاع هاد لو طابلو, je dois avoir directement en pensée la scarlatine. Clinique قلنا angine streptococcique plus éruption cutanée. 2 points نشدهم مع بعضهم. هاد لي 2 points هما راح يمكنوني نعرف à peu près me situer بليك c'est une scarlatine plus les données anamnéstiques. L'enfant ما مرضش بها auparavant, c'est la première fois اللي مرض بها. De 1. Argument clinique عرفناهم. Argument paraclinique, FNS راح تكون une hyperleucocidose à polynucléaire neutrophile, راح تكون عندي discrète eosinophile. Dosage des aslo اللي ما كانوش حاضرين معايا au début de la vidéo قلتها لكم قبيل, ce sont bref azlo تاع anti streptolysine O. راني كاو تكنيك اليوم راني كاو تكنيك. الوغ واش حبيت نحكي تاني, نمد دي بريليفمون او نيفو د لا غورج كيف ايكوفيولاج بها اللي راح نفيق ونعرف. Traitement, c'est le même traitement تاع l'angine streptococcique plus peut-être راح نزيد une éviction scolaire de 15 jours. 15 يوم l'enfant تاعي ما يروحش للمسيد, نخليه قال ce patient يقعد في الدار pendant 15 jours, خلوه et voilà. De préférence تاني يكون voilà. Sinon à part ça diagnostic هضرنا عليه, prélèvement c'est bon. كملنا قعدتنا لا تو دانيير بارتي خفيفه ما فيها والو, ندوز عليها رولو مرور الكرام. هي لا بارتي اللي تحكي على لي باثولوجي سيكيلير, يعني لي بوست ستريبتوكوكسيك. واش نعني بهاد الهضره؟ نعني كو سي دي باثولوجي كيما الروماتيزم ارتيكولير ايغو, كيما
par exemple l'érythème noueux streptococcique كيما la glomérulonéphrite, la chorée de sédinam, c'est la chorée rhumatismale. هادو ما يحكوش عليهم ما يسقسيكش عليهم mais il faut savoir qu'il faut les éviter parce que راح تكون finalité des choses تنجم تمد ليه une pathologie هكا on doit l'éviter on peut l'éviter en donnant le traitement le bon traitement نعرف واش نمد صحيت l'équipe كاين حاجة حبيت نقولها لكم il faut faire très attention les ANS ils sont dangereux les ANS ils sont contre-indiqués هنايا صحيت ستيرويدي ماشي كامل stéroïdien تاني لا les deux stéroïdiens non stéroïdiens risque couru risque de développer une infection profonde phasite nécrosante هذه هي en grosso هاوليك لو كور تاعنا تاع ستريبتوكوك il est assez long شويه صامت ماشي حلو كشتوني اون بليس اليوم جو ميكسكوز راني عيان راني شراقد راني كاو تكنيك دونك فوالا جيسبر كو عجبكم شويه الحال وكو خطفتوا شويه لي زانفورماسيون الوغ قبل ما نروحوا للكا كلينيك ماذا بيا تشوف لا عندكم دي كيسيون مو بوزي اذا عندكم حاجه تسقسوني عليها الونزي باش نبداو Alors, le traitement d'angine. En fait, le traitement de l'angine streptococcique, qui m'a c'est un traitement qui d'abord c'est un traitement symptomatique, qui راح نمد فيه l'antipyrétique, l'antalgique par rapport à la douleur, à la déglutition et peut-être même les algies اللي يمدهم, les myalgies ou les syndromes infectieux. Et le traitement تاعي هما les bêta-lactamines. Les bêta-lactamines مقسومين en deux parties. بيتا-لاكتامين كيكون الرجيك ليها وكي ما يكونش الوغ الرجيك نون الرجيك او بيتا-لاكتامين راح نمد برينسيبالمون ليكستونسيلين اون اي ام لي راح او بلوس لاموكسيسيلين ليكستونسيلين اون اي ام نمد 1,2 مليون d'unités par en une seule injection chez l'adulte et 600 000 unités عند l'enfant 600 000 unités عند l'enfant et 1,2 million d'unités عند l'adulte. Ou l'amoxicilline en péros نمدها en voie orale راح نمد 2 grammes par jour chez l'adulte et 50 mg par kilo par jour chez l'enfant. Et هذه طيلة 10 أيام péros. إذا كانت allergie les bêta-lactamines راح نمد l'érythromycine en voie orale en péros. L'érythromycine واش راح نمد؟ راح نمد 2 grammes par jour chez l'adulte et نمد 50 mg par kilo par jour chez l'enfant لمدة 10 أيام. Encore une fois لمدة 10 أيام. صحيت. هاوليك لو تريتمون تاع لونجين ستريبتوكوكسيك ديالي. هاي لي جون دي كيسيون باش ندوزو للكا كلينيك ونكملو نتهناو ونرتاحو ونفرحو وكلش ونفطرو مازال. Des questions les gens. خاوة des questions. مكاش. Alors, l'équipe, je sais pas, il y a un retard, je sais pas ce qui se passe اليوم مع la connexion, سمحولي d'ailleurs. شوف l'équipe روحوا اللي عندكم série verte تاع هاد العام ماذا بيكم تروحوا الباج 50 تاع la série verte page 50 تاع la série verte في الكا كلينيك ils ont décrit une staphylococcie maligne de la face et ils n'ont pas décrit une érysipèle. هما كتبوا érysipèle et tout. Donc page 50 c'est une SMF et non pas érysipèle de la face. هذه سقموها c'est un croc. Il a été posé P3 2012. Les 4 lésions post-streptocoque. En fait, post-streptocoque, c'est la 4e partie. Post-streptocoque, كاين les rhumatismes articulaires aigus, كاين la glomérulonéphrite
et érythème noueux streptococcique ou la corée de Sydenham. Alors, هادو هما les pathologies séquelaires اللي نلقاوهم مور streptocoque يعني à force de تمرض بلونجين تمرض et tout ça peut donner comme complication par la suite راح تقدر تمد لك هاد لي 4 دونك تفكرهم سي ما يسقسوش عليهم في ليكزامان مي مليح تعرفهم et pour ta formation de praticien تنجم تيفيتيها عندك la chorée de Sydenham عندك la glomérulonéphrite عندك le rhumatisme articulaire aigu وعندك l'érythème noueux streptococcique هادو هما الربعه اللي يقدروا يكونوا دي سيكل في الاخر. الوغ سيكل سورس لو سورس سي محمد بن ناصر. انكور دوت كيسيون قبل ما ندوزو لكا كلينيك. كا كلينيك ونكملو دي كيسيون لي جون عندكم او با دوت كيسيون يسلمك دوت كيسيون ما كاش ولاش الوغ ندوزو لكا كلينيك قلت لكم اللي عندهم سيري فيرت باج 50 بدلوا واش قلت لكم سي الكروك هذاك il est faux le croc il est faux c'est une description de la staphylococcus de la face دوك هذيك نحكيو على لو كا كلينيك ديالي اسكو vous êtes prêts pour le cas clinique تسمعوني راكم بيان vous me suivez نبدا الكا كلينيك شوف لا الضوء ما تجينيكمش نشعلها يا الباجي راح نسقسي نبدا الكا كلينيك تاعي en fait les cas cliniques قلت لكم يجو تيبيك تاع une femme généralement ولا ان باسون كبير اللي عنده les ريزيبال de la jambe. Par contre, ce qui concerne la scarlatine, c'était la première fois اللي طاح في البيريود تاعي ما طاحوش ما سقساوش عليها من قبل في كا كلينيك على لا سكارلاتين. دونك قال لك هذا سي نبداو نحكيو على كا كلينيك على هذا شباب. قال لك une femme âgée de 60 ans pesant 75 kg originaire de Blida. Alors, il y a une question. Houda, pour le traitement de la scarlatine, c'est le même traitement c'est le même traitement تاع l'angine parce que على واش حكينا على لا سكارلاتين دوك حنا نخدموا بلا لوجيك انت جو تانفيت تكوني انت جو تانفيت تريبوندي لي وحدك تريبوندي لي حنا واش كنا نحكيو على لا كلينيك قلنا بليك لا كلينيك تاعنا مقسومه اون دو بلوتو لا كلينيك تاع لا سكارلاتين واش فيها لونجين ستريبتوكوكسيك بلوس ايرuption كوتاني الوغ كي نخمم في لونجين ستريبتوكوكسيك دونك راح نمد لو تريتمون تاع لونجين ستريبتوكوكسيك اللي قلنا اذا كان بيتا لاكتامين الرجيك ليها نمد اريثروميسين اذا كان نون الرجيك وبيتا لاكتامين نمد اموكسيسيلين بلوس دوزيام لي نمدوهم باروس باروس نمدوهم اموكسيسيلين ونمدو ليكستونسيلين هذا لو تريتمون تاعي بلوس نقدر ندير ليفيكسيون سكولير بوندون 15 جور باسكو ليريبسيون كوتاني تبرا وحدها مع الوقت الا اذا كانت فيروس فيرال دو تيب فيرال اسمو مولا نمدو ان انتي ريتروفيرال هذيك في كي نديرو لي زيربسيون كوتاني نحكيو عليهم بيان ما نتلفها لكمش اليوم نحبسو جوست لو تريتمون سي لو تريتمون تاع لو ميم تريتمون تاع لونجين بلوس ايفيكسيون سكولير 15 جور يعني 15 يوم يقعد لي في الدار كونفيني في الدار ما يخرجش برا ما يخرجش يتلاقى مع صحابو ما يلعب ما والو قاعد في الدار باش ما يعديش لي زونفون في ليكول تاعي هذه هي فوالا دونك نوليو كا كلينيك تاعي ونكملو قلنا سي اون فام اجي دو 60 ans 75 kg originaire de Blida consulte aux urgences pour une grosse jambe rouge et douloureuse évoluant dans un contexte fébrile depuis 48 heures.
regroupement syndromique نكتب واحد de côté نخمم مرة كبيرة donc terrain favorable consulte en grosse jambe rouge douloureuse évoluant dans un contexte fébrile تما شوف grosse jambe تما عندي œdème rouge douloureux plus fièvre à côté à l'interrogatoire notion d'un épisode similaire il y a 3 ans patiente suivie pour varices des membres inférieurs شو كشي يديروا لك في ليكا كلينيك زعما باش يدلف لك patiente suivie à l'examen clinique état général conservé tension température 39 fréquence cardiaque 108 طالعه شويه tension artérielle 14,8 la systolique راهي في la limite supérieure fréquence respiratoire 26 allez شويه برك au niveau de la jambe droite présence d'un placard شوف مليحه rouge mal limité chaud douloureux à la palpation l'équipe شتو علاش نحب ليكا كلينيك ان ديتاي تري امبورطون ماذا بكم تكتبوه سي فو بلي ونسيتو من قبل باسكو ما كاش من ناصر تفكرتو دوكا اكتبوه مليح اكتبوه في داركم اكتبوه les récipes du membre supérieur يكون bien limité le bourrelet périphérique et récipes de la jambe يكون mal limité نعاود les récipes du membre supérieur ou la du visage يكون bien limité et les récipes du membre inférieur يكون mal limité تفهمنا هاي في الكا كلينيك au niveau de la jambe droite présence d'un placard rouge mal limité chaud et douloureux mais انت هنايا tu t'en fous باسكو على بالك بلي كاع هادوما يمدوا لك لي ريزيبال لا جامب adénopathie inguinale droite donc كيف fissuration prurigineuse au niveau du troisième espace interdigital du pied droit صح quel diagnostic devez-vous évoquer en première position واش نكتب نقول بالليك c'est un érysipèle du membre inférieur droit à porte d'entrée cutanée minime c'est هذاك le troisième espace interdigital du pied parce que قال qu'il y a une fissuration donc c'est un point d'entrée dû à Streptococcus pyogène probablement هذا هو quels sont vos arguments تقول له بلي qu'il y a une fissuration au niveau du troisième interdigital donc c'est une porte d'entrée تقول له بلي qu'il y a تحكي له بلي que c'est les récipes du membre inférieur sachant qu'on a un œdème bien délimité plutôt mal limité rouge douloureux etc تمد له تقول له يلا fièvre adénopathie تمد له كامل le tableau clinique هذاك et voilà quel est le gemme responsable تقول له c'est le streptococcus bêta hémolytique du groupe A ou le streptococcus pyogène quel examen complémentaire demandez-vous باينه واش حندوموندي l'hémoculture au prélèvement écouvillonnage de la gorge enfin de la plaie لتحت quelle est votre conduite à tenir باينه hospitalisation mise en condition traitement de la porte d'entrée traitement symptomatique antipyrétique antalgique traitement تاعي هنايا راح نمد باينه بلي راح نمد بينيجي قلنا سي التريتمون تاع لي ريزيبال نمد بينيجي دونك 10 à 20